السلام عليكم طلبتنا الأعزاء، محاضرة جديدة من مادة Computer Basics لموضوع Operating System Windows 10 Part 2. هذه هي محاضرتنا الثالثة بس الجزء الثاني من الويندوز 10. معكم مدرس مساعد هاني محمد صالح، فرع العلوم الأساسية كلية طب الأسنان جامعة البصرة، ونبدأ على بركة الله محاضرتنا. محاضرتنا راح تكون محتواها الويندوز 10 components اللي هي المحتويات اللي على الويندوز 10. راح ناخذ الديسكتوب شنو يحتوي، الويندوز 10 key features اللي هي مجموعة من خلينا نقول الخصائص المميزة بالويندوز 10 وملخصة بالنقاط أدناها. Components of Windows 10 هي مو كلش مختلفة عن أو فرق كبير جدا عن الويندوز اللي قبله، بس أكو ميزات تغيرت وراح نشرحها أيضا، ذكرناها ذيك المحاضرة وراح نركز عليها بهالمحاضرة بشكل أكبر. بس بالعموم الجزء الأوضح هو الديسكتوب اللي هو يشمل كل الشاشة اللي هو سطح المكتب نسميه، ستارت منيو اللي هي هذه المربع اللي ظاهر اللي بيه مجموعة من التايلز اللي هي نسميها بالبلاطات، يعني لأنه شكلها أشبه بالبلاط، فهذه هي مجموعة من التايلز. وكذلك تشمل شنو؟ تشمل بالأسفل التاسك بار، هذا هو التاسك بار، هذه هي النوتيفيكيشن اريا، وهذا هنا الكورتانا اللي هو الفويس اسيستنت الخاص بويندوز 10، إضافة إلى هذا السيرش بار اللي هو له علاقة أيضا بالفويس اسيستنت، وكذلك ممكن الكتابة والبحث به. start button اللي هو الزر اللي ياخذني بمجرد كليك on it راح يفتح لي الستارت منيو. وكذلك هنا مؤشر الديسكتوب ايكونز اللي هي هذه الرسومات الصغيرة اللي تفوتك إلى الابليكيشن أو إلى البرنامج اللي تريد تروح له. هذه باختصار محتوى سطح المكتب أو محتوى الويندوز 10. وطبعا كل جزء من هذه الأجزاء هو ياخذنا إلى مجموعة كبيرة من الفيتشرز ومجموعة كبيرة من المحتويات الأخرى. راح ناخذ الويندوز كي فيتشرز، بس الفيتشر الرائجة بكل الويندوز اللي هو الديسكتوب. Desktop it's not a new one, but we should know what is it. It's an environment that allows for interaction between the user and between the screen and the components of screen, which is represented by icons. Icon is a small graphical representation of program or file. شنو نقصد بيها؟ قلنا هو الوسط اللي يمكن اليوزر إنه يتفاعل مع السكرين بمحتواها، وعلى وجه الخصوص الأيقونات، التاسك بار اللي موجود بالأسفل، فهذا هو الوسط اللي نسميناه هنا environment. الأيكون هي small graphical representation، يعني هاي قلنا الرسومية الصغيرة اللي تعبر عن program أو تعبر عن فايل معين، فأتفاعل وياها أيضا أنا كيوزر by using desktop. The desktop is the on-screen work area. شنو نقصد بالwork area؟ الwork area where user or users can perform their work as well as store programs, documents and their shortcuts. What I mean by that إنه هذا المكان اللي أنا أشتغل بيه، اللي اليوزر يشتغل بيه، أقدر أفتح صفحاتي، أقدر أخزن تطبيقاتي، أقدر أخزن documents like Word, Excel sheet, or even shortcuts which represented by icons. It's the same.
التاسك بار اللي هو موجود وشرحناه بالعملي اللي هو بأسفل الديسكتوب. Windows 10 taskbar and either the other Windows sits at the bottom of the screen, giving the user access to the start menu as well as the icons of frequently used application. شنو معناه؟ معناه إنه أنا أقدر أوصل للستارت منيو من ستارت بوتن اللي هو موجود على التاسك بار، وكذلك ل frequently used applications موجودة icons إلها in the middle of the taskbar which is pinned on it. يعني شنو؟ يعني أنا مجموعة من التطبيقات أنا دائما أستخدمها أسوي لها pin on taskbar فتكون طريقة هنا أنا أشعر أنه it's a way to have a quick access to application you use frequently. فأنا هذا طريق وصول سريع للapplications اللي أنا دائما الاستخدام لها وراح تبقى pinned on taskbar لحد ما أنا أسوي لها unpin. Start menu returns. Why we say returns? Because in Windows 8 there was no start menu. So in Windows 10, Microsoft Office returns to use start menu or launch start menu in the on this version. It was Windows 8 critics talk about إنه هي صارت أكو احتجاجات وانتقادات على الويندوز 8 لأنه نزل بدون start menu. finally Microsoft restored the start menu وأطلقت الفيرجن الأخير اللي هو الويندوز 10 with the start menu. Start menu, whenever you click on the start button in the lower left corner of the screen, you get two panels side by side. من ننقر على start button راح يطلع عنا الموجود قلنا بالتاسك بار، راح يطلع عنا قائمة من قناتين قلنا two panels يعني قائمتين واحدة بالصفحة الثانية. left column اللي بيها هي مثل كولومين. left column contains apps in the most recent and most widely used. راح تحوي البروجرامز اللي موجودة اللي منصبة أصلا على كمبيوتركم، وموجودة أيضا التطبيقات اللي هي أكثر استخداما أو اللي نصبناها عن قريب. أما the right column contains a selection of live tiles اللي قلناها هي هذه المربعات شكلها. أما live one اللي هي مثل ما راح نشوف أو نطبق بالعملي اللي هي مثل الweather دائما updated. أحيانا أختار اللايف تايلز للpictures فضل يصير مثل السلايد شو. فبيها اللايف تايلز that can be adapted, resized and reorganized. فإحنا هاي التايلز كلها نقدر نغير عليها، نشيل ونحط بدائل أو نغير بأحجامها أو تنظيمها. The menu can be resized and expanded into a full screen display. يعني هذه الستارت منيو أقدر أظل أضيف عليها تايلز لحد ما تصير فول سكرين، أو أقدر أصلا أستخدمها كفول سكرين اللي هو default option الموجود بالتابلت مود. يعني إحنا نشوف التابلت مود أو حتى التابلتس العادي والفونز إنه هي دائما موجود عبارة عن مجموعة من الآيكونز أو اللي هي التايلز وأختار من عندها. فإتس the same إنه من أحول على تابلت مود راح تصير full screen of tiles. نرجع للستارت بوتن اللي أشرنا له، قلنا اللي هو بمجرد النقر عليه راح يفتح لي الستارت منيو. نقول it was first introduced with the release of Microsoft Windows 95. Windows 95 كان أول إطلاقة لشيء اسمه start button. It allows users to access their computer's program or configure Microsoft Windows easily. مثل ما قلنا إنه هو راح تنقر عليه راح ياخذك لكل البروجرامز الموجودة بستارت منيو
and you can configure easily. You can find the start button at the bottom left part of the desktop screen. راح تشوفوها دائما بالركن الأيسر الأسفل اللي هي أيضا الركن الأيسر من التاسك بار. You can see this figure provide different start buttons found in the Windows version. So that is the evaluation of the Windows start button, started with Windows 95 and end with the Windows 10. So see how this shape and even the design of start button say it's changed and take a different logo from one and the other one. You can have a power button for shutdown option. يعني احنا البutton اللي نشوف الاوبشنز مالت الشutdown او الريستارت او السليب من عند on the top of start button whenever you click on. اللي أقصده هنا بهذا إنه إحنا بالويندوز 10 بمجرد النقر على start button راح تفتح لي start menu، بس المكان اللي بالضبط هو مباشرة صاير فوق الستارت button راح تشوفون اللي هو الباور button اللي ياخدك ل shutdown options. Cortana on desktop is one of the most excited features released in Windows 10. So Windows 10 carry Microsoft Voice Control Cortana, which is a digital assistant to your desktop computer, making it easier for you to interact and communicate with apps and with any search you want without raising a finger, even without raising a finger. You will be able to scan your hard drive for specific file. For example إنه أنت تريد تبحث عن فد شي بكل الهارد درايف مجرد إنه تصيح الكورتانا وتطلب من عندها إنه تلقى لك فد specific file. It will help you. You can find an image or take a photo or even set an alarm. There is multitasking really. Cortana can do it for you. Microsoft Edge is a new browser which is entirely distinct from the Internet Explorer. Internet Explorer was a default browser integrated with Microsoft operating system before Windows 10. So this was one of the significant updates for Windows 10, and Microsoft changed the default browser, say a boring browser, with its new operating system and called it Edge. That doesn't mean the Internet Explorer is going away, but is still working, is still using by specific legacy apps that makes use of it. But there is a differences between those two browsers. Just explain some of these features about Microsoft Edge. First, browse in private in Microsoft Edge. What I mean by that the new Microsoft Edge will delete your browsing history as well as passwords, address, any data after you close all in private windows. So you can be confident لأنه أنت إذا أكو أكثر من مستخدم بمجرد إنه تسد الويندو مالت البراوزر راح يمسح الهيستوري اللي أنت كنت تصفحها، يمسح addresses، يمسح الداتا والباسورد. Tracking prevention. خلينا نشرح أول شنو هو التراكر. Tracker could track you when you go to your favorite shopping site and news site and other.
So this is why it can sometimes feel like an ad, which I mean advertising اللي هي الإعلانات, is following you around the web. يعني أنت تحس مرات إنه أنت مجرد تبحث عن فد product يبدي تطلع لك إعلانات هي شبيهة بهذا المنتج، يعني محلات مثلا أو شركات لمنتجات شبيهة إلها، فهذا يسمونه tracking. Microsoft Edge is designed to detect and block non-trackers. اللي تعرفه هو trackers راح تصير detection، يعني راح تتقفى هذا التراكر وتسوي له بلوك، وحتى اكو يعني اوبشنات إلك انه انت كيوزر تقدر تلغي التراكر، او يجوز يعني ممكن انه اليوزر يعجبه انه تطلع له اوبشنات مشابهة فيلغي البلوك. غيرها available across devices. يعني شنو؟ يعني Microsoft Edge موجود ب all supported versions of Windows, Mac operating system, operating system and Android. فإذا احنا منصبين المايكروسوفت إيدج على أجهزتنا المختلفة ومسوين sign in بحسابنا بالأكاونت، فإنه أنا شنو خازن من معلومات أو مفعل من أوبشنات أو extensions على واحد من أجهزتي راح تظهر synchronization، يعني مزامنة مع أجهزتي الأخرى. من المهم أيضا هي access PDF files quickly. الفيرجنات القديمة كانت إنه يحتاج إنه أنت تفتح مثلا PDF تنزله على حاسبتك، ويكون الحاسبة بيها مدعمة بالPDF مثلا Acrobat Reader أو Professional، بس المايكروسوفت إيدج ما راح تحتاجها، لأنه built-in PDF support that allows user to view, edit and share PDF directly من البراوزر بدون أن تلجأ إلى أنه تسوي له داونلود وتعدل عليه. الفيتشر الأخرى اللي هي web read out loud. So if you want Microsoft Edge to read web pages out loud, right click anywhere on the page and select read aloud. شنو يعني؟ يعني أنت تريد البراوزر يقرأ لك بصوت عالي، فأنت تختار تنقر على أي مكان right click بالبراوزر وتختار هذا selection اللي هو read aloud، ويبدي يقرأ لك. وتقدر أنت أيضا أعتقد تختار فد orders بحيث إنه next أو يعني previous أو next one تقدر تحدد إنه يعيد لك القراءة أو يتقدم أو يرجع للخيار اللي قبله. وأخيرا من أيضا الفيتشر اللي شفت مهم إنه نحكي بيها هي share the web easily. في سفاري مثل ما تشوفون على سبيل المثال طبعا، إنه إحنا إذا صفحنا في ويب بيج معينة وشفنا معلومة حبيناها أو مفيدة، ممكن رأسا أكو خيار شير وننقلها إلى مثلا نشيرها بالواتساب، نشيرها بماسنجر بتليجرام أو غيره مباشرة من الويب. فباستخدام الإيدج وما كانت موجودة قبل، باستخدام المايكروسوفت إيدج قدرنا إنه نسوي share للويب pages. So if you find something interesting, quickly share web page with your contacts ويا contacts numbers أو مثلا names الموجودين عندك or your devices or other apps. مثل ما قلت other apps يعني مثلا كأن تكون واتساب أو تليجرام أو غيرها. المالتي تاسكينج ظهرت أيضا بالويندوز 10 وبشكل مفيد جدا حقيقة. بداية خلينا نشوف شنو أول التاسك فيو. Task view is a powerful system that provides an easy way to switch between running apps اللي هي الابليكيشنز اللي حاليا نشتغلها، work with virtual desktops يعني تقدر تستخدم virtual اللي هي افتراضي، desktop افتراضية ما موجودة بمونيتور ثانية فاتحها أنت، and resume timeline activities أو الرجوع إلى العمل اللي أنا حاليا جاي أسوي.
إذا هذا التاسك فيو اللي موجود بصف كورتانا بالتاسك بار للأسفل يوصلني ل شنو موجود running apps applications مفتوحات مشتغلات، أما recently مغلقات هم بس أيضا راح يظهروا لي. كذلك أقدر أسوي virtual desktop يعني يعني كأنما أنا عندي حاسبات أخرى أو فعندي ديسكتوب مختلفة أقدر أسويها افتراضية بدون أن ألجأ إلى استخدام أكثر من حاسبة أو أكثر من شاشة، وأقدر أسوي ريزيوم أي أرجع إلى تايم لاين activities اللي أنا حاليا كنت أشتغل عليها بمجرد النقر عليه على التاسك فيو مرة ثانية. A new multiple desktop feature lets you run another set of windows as if another device but without a physical monitor. يعني مثل ما قلت إنه ما تحتاج إنه يكون عندك مونيتور ثانية حتى تشكل لك كأنما حاسبة ثانية بمختلف الويندوز اللي أنت تريد تفتحها بيها. So you can create different desktop for home and for work. يعني تقدر تحط مثلا الأشياء المتعلقة بالشغل كلها بالديسكتوب الخاص بالشغل، وتقدر تحط الانترتينمنت صور شخصية مثلا نتفليكس أو أي شيء أنت تحب تشوفه بالهوم بالديسكتوب هوم، والشغل قلنا بالديسكتوب for work. And that can do you can do that by selecting task view. بعدين نيو ديسكتوب أكو فد علامة زائد بالأعلى، مجرد تنقر على بلاس يضيف لك ديسكتوب جديد، وتقدر طبعا أنت تسوي له مانجينج وتفتح بيه الابليكيشن اللي تريدها والصفحات اللي أنت تحتاجها. You can find the task view button on taskbar، وهذا أشرت ليش. Notification area and action center. Notification area هي شنو؟ هي المكان اللي بمجموعة من التفاصيل اللي تخص مثلا تكون أشرت لها بالعملي تكون بها الباتري ستيتس، الإنترنت أو نتوركس، بها مثلا الساوند سيستم أو الساوند سيتنج كذلك. وبيها أيضا المكان اللي بي مثل شكل المسج اللي هو هذا تجي النوتيفيكيشن وتنخزن بيه وممكن نسميه Action Center. So Windows 10 Action Center will have a new way to display all of your updates in one location. شكو updates سواء جايتك على كمبيوترك إنه تحتاج updates لأبليكيشن معينة أو للسynchronization devices اللي هي الأجهزة المتزامنة ويا هذا جهازك. إحنا مو قلنا إنه نقدر نربط جهازنا بالأجهزة مثلا نقالاتنا أو تابلتاتنا نربطهم سوا، فإذا كان أيضا يحتاجون أبديت في جهاز ما أو لتطبيق ما أيضا يجيك notification على الأكشن سنتر وممكن تبدي تنزل عليه أو تبدي تسوي له update. It receives notification from your computer or all your devices similar to iOS Android notification drawer. يعني هي تشبه الجرار اللي موجود بالاي او اس والاندرويد، مو عادة يكون انه فد شي مثل الجرار نسحبه احنا من اعلى شاشة الاي او اس او الاندرويد سيستم، نسحبه فتطلع عندنا مجموعة من النوتيفيكيشن. هنا موجود على شكل اكشن سنتر او على شكل قلنا يشبه شكل المسج، موجود كله بالنوتيفيكيشن area. Notification area also provides a simple way to enable Bluetooth ممكن location, tablet mode, battery, network and internet settings and other settings. يعني أنا من المكان اللي بي سواء الأكشن سنتر أو النوتيفيكيشن area إذا أنقر عليها أيضا راح أشوف إنه أقدر أسوي adjustment للنتورك application، اللوكيشن أفعله أو لا، تابلت مود أفعله أو لا، الباتري ووضع الباتري كله
موجود بين النوتيفيكيشن اريا والاكشن سنتر اللي هو كان إضافة بالويندوز 10. بالنهاية نشوف شنو أخذنا أو طرحنا بهاي المحاضرة. طرحنا التذكير الويندوز 10 components اللي هي كانت عبارة عن صورة لديسكتوب بمحتوى اللي هو عبارة عن ديسكتوب والستارت منيو ستارت بوتن والأيقونات، وكذلك النوتيفيكيشن اريا الكورتانا موجودة ب والتاسك بار، وكذلك أبرز الفيتشرز اللي موجودة بالويندوز 10 إضافة إلى الفيتشرز الاعتيادية اللي هي الديسكتوب والتاسك بار ومحتواهم أيضا، وكل ما استجد وطرح من فيتشرز بالويندوز 10. أيضا من الريفرنسز اللي أغنت محاضرتي، وأي سؤال ممكن تطرحونه أما من خلال المحاضرة التفاعلية أو من خلال مراسلتي على إيميلي. شكرا لحضوركم.